سلوا قلبي وقولوا لي الجواب، لماذا حالنا أضحى هبابا؟ لقد زاد الفساد وساد فينا، فلم ينفع بوليس أو نيابة، وشاع الجهل حتى أن بعضا من العلماء لم يفتح كتابا، وكنا خير خلق الله، صرنا في ديل الأيمة وفي غاية الخيابة، قفلنا الباب أحبطنا الشباب، فأدمن أو تطرف أو تغاب. أرى جناتنا أضحت خرابا، أرى أحلامنا طارت سرابا، وصرنا نعبد الدولار حتى نقول له انت ماما وانت بابا، وملياراتنا هربت سويسرا، ونشحت من الخواجات الديابة، ونهري مصر حبا بالأغاني، فتملأنا أغانينا اغترابا، وسيم الهلس تشبعنا عذابا، وتشبعنا جرائدنا اكتئابا. زمان يطحن الناس الغلابة، ويحيى اللص محترما مهابا، فكن لصا إذا أو عش حمارا، وكل مشا إذا أو كل كبابا، ودس عن الناس أو تنداسا، حتى تصير لنعل جزمتهم ترابا. أمير الشعر عفوا واعتذارا لشعرك، فيه أجريت انقلابا، وما نيل المطالب بالطيابة، دي مش دنيا يا شوقي بيه، دي غابة.